السلام عليكم شباب، اليوم جايب لكم طريقة تحميل PUBG New State او ببجي الثانية، نفس ما احنا نسميها بالعربي. ندخل على ببجي العالمية اللي نستخدمها دائما ونلعب بها. تدخل بعدين على، عفوا، تدخل على بريد، خطوة خطوة، بريد، بعدين على النظام فوق على اليسرى على اليمين، بعدين تدخل على أول وحدة، أخير بريد هم دازين لك إياه منذ 1 ساعة 60 دقيقة. ندخل عليه، أخير بريد، تسوي tap here، بعدين نفتحها عن طريق إن وين علامة ال X بصفها الدقمة، ندوس عليها، بعدين نفتحها عن طريق سفاري، بعدين نسوي download iOS تحميل. بعد ما تدوسها تسوي تثبيت، راح تتثبت عندك وتنزل لك هنا. بعدها راح يطلب من عندك توثيق إلها. من تفتحها تدخل على الإعدادات، بعدين تدخل على وحدة وحدة، تدخل على عام، تنزل هواية جوا، بعدين على إدارة الجهاز، وبعدين تدخل من هنا همتين مرة ثانية وتسوي لها توثيق. راح تشوف طالع لك توثيق، أنا مسوي توثيق من قبل. تسوي لها توثيق، تكمل، تفتح اللعبة عندك عادي. الإضافات اللي وياها هي فقط خريطة وكم سلاح، بس هاي نسخة تجريبية، يعني ما ثابتين عليها، فقط يجربون. وشكرا يا شباب.